يا سكان المملكة، رانا فتحنا recrutement les femmes de ménage، نساء اللي تعرف تسيق وتغسل الحوايج باليد، تجيب ال CV تاعها وتجي للقصر، واللي ما تسيقش ورا الباب وتحت ال canapé وتنحي الغبرة من la bibliothèque تقعد في دارهم. ما كانش femme de ménage تاع رجاله؟ اه، complet، surtout انت راك سمين وغليظ، ما عنديش la tenue قدك. سمين وغليظ. اه، ال femme de ménage. يا سكان المملكة، رانا فتحنا recrutement les femmes de ménage، نساء اللي تعرف تسيق وتغسل الحوايج باليد.